السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اخباركم؟ نشارك معكم دجاج عمر الشعرية. عندنا دجاجه بالمطيشه مزيان، عندنا الشعرية الصينية وهنا القزبر والمعدنوس، ديرو شوية يكون زايد كثير، واحد جوج فصوص ديال الثومه، الملحة، خرقوم بلدي، شوية الابزار، حميره، قزبر ديال والحامض. والزيت البلدية. وغادي نزيد شوية ديال السكينجبير، نسيت ما حطيته هنايا. اللي كيبغي الحار يدير الهريسه. ندير الحار المرقد ديال الدار. غنخلط التوابل غير بالزيت مزيان، نديرهم مع الشعرية، نعمر بهم هاد الدجاجة. غادي نديرها في الفرن وغادي نرافقها مع شوية ديال الخضرة مفوره. انا كما عمرتها غندير واحد المعلقة ديال الزعفران الحر وشوية السمن معاها، غندهن بها الدجاجة وغادي نديرها في الفرن. وهذه هي الخضرة اللي غنرافق مع الدجاجة. ما بغيتش نكثر الخضرة، درت شي بطاطا غنفورها هي وخيزو ونشربهم. وعندي هنا الدجاج حتى هو غادي نفورو، ما غاديش نسلقو، غنفورو ندير ليه العطريه ديالو. وهذه هي الخضرة ديالنا. وغادي ندير شلاضه ديال الخيار. بقاو معنا حتى تشوفوا الطبق النهائي ديالنا. هذه هي الخضرة ديالنا اللي غنرافقو مع الدجاجة اللي عمرنا. ندير هنا البربه، خيزو مشرمل، شوية القزبر، شوية الكمون، مليحة، بطاطا مشرمله، قزبر وبصله، وهذه شلاضه فلفله حمراء وبصيله ومطيشه، قزبر معدنوس، زيت البلدية، مليحة، شوية البزار، وهنا خيزو محكوك والخيار محكوك والطون ندير طريصات صغيورين. غنديرو مايونيز، شوية ملحة وشوية البزار و شوية ديال الزعلوك، وكلشي كيعرف يدير الزعلوك. بقاو معايا حتى تشوفوا الطبق النهائي ديال هاد الخضرة. وهذا هو غدانا اليوم. وهذا هي الدجاجة بعد ما خرجناها فرناها، رافقنا مع هاد الخضرة هذه. وهذا هو غدانا اليوم. الزعلوك، الدرس، شوية الفريز، وشلاضه ديال خيزو الخيار المايونيز، شوية الطون. وهذا هو غدانا اليوم. شكرا على المتابعة، الى وصفه اخرى ان شاء الله.